الزوارة الزول الفلاون الزول الفلاكوت. السلام عليكم، بونسوار. اليوم 26 أوت 2020 جينا نتضامنوا مع خوتنا المحاميين اللي يفوتوا في الكونساي اللي قاصدين يفوتوا في الكونساي ديسيبلين. On signe pour les soutenir. Je reviens sur l'arrestation. En arrivant, j'ai été le lieu où normalement ils devaient passer en conseil de discipline les avocats. Où il était le jardin, en respectant la distance dans un jardin à 300-400 mètres de l'endroit où devait se tenir le rassemblement. مريحين نورمال نقصروا مع الحباب تاع الحراك. جاي واحد من لي رونسينيمون جينيرو تروحوا منا. On a respecté la distance. كنا بلي باوات. C'est quoi ça? C'est quoi ces intimidations? C'est quoi ces provocations? جانا اخبار بلي que le rassemblement, que le conseil de discipline est reporté pour le mercredi prochain. On a quitté les lieux من الجاردن. جينا رايحين arrivé en face de l'ancien mairie, يجروا مورانا. Des renseignements généraux اللي يجروا مور العباد. واش من الدولة هذه؟ حبيتوا ترجعونا ما نخرجوش من بعد من الدار؟ واش وين رايحين؟ وين رايحين؟ القانون قال لك دير لا ديستونسياسيون، قال لك دير لا بافيت. Il n'a pas interdit à des personnes de rester dans des cafés. وعليه نتوما لوتيزا. روحوا تشوفوا في لبس لوتيزا. روحوا تشوفوا لوتيزا كيفاش رايحين الغاشي داخل. ني بافيت ني ماشان، يا با دو ديستونس. ما تقعدوش بينا. رفدونا داونا لا بروميير. من لا بروميير دارونا مم خرجوا لي كاع وين خدمت، واش درت، شكون بابا يما خاوتي واش يخدموا. داو كاع الزريعه تاعي اليوم sur le plan social, sur le plan intellectuel, الباسي تاع الخدمه وين خدمت وين ما خدمتش. من بعد داونا ils nous ont présenté مدوحه pour un certificat médical descriptif. عاودوا داونا السونطرال وين دارونا سي كوم سي حنا سيدي كريمينال. داونا درنا ماشي بصم لي زومبرانت. هاي راكولا مازالها دي زومبرانت دي فوتو. وين رانا رايحين؟ اش راكم تحوسوا عندنا؟ والحراك يتم مهما كان الامور. ماناش حابسين jusqu'au bout, jusqu'à la concrétisation d'un état de droit réel, un état démocratique, un état élu par les civils, pas par les services. ماشي مسربس. Halte aux intimidations. Et j'interpelle le responsable à ce qu'il يحكموا les éléments تاوعو. Sinon, nous passerons à des procédures judiciaires. عينا من البطل. أو يا عجبا ونينا تيجي وزو لا ولاية de l'avant-garde des libertés. وينينا ما نقدروش ما نمشي باسكو سويز ان حراكيست. وين رايحين؟ اون توليكا حنا ما نحبسوش. هادو ديروا في بالكم وما تخلعوناش وما تقدروش تخلعونا. ولا رايحين نتموا في الحراك. ثاني مرتنون صحيتو الزول الفلاون. السلام عليكم. الصباح قالوا سيد باش جينا الصباح هذه باش نسوتينيو خوتنا لي زافوكا. لافوكا باش يجوا يفوتوا في لا كونسيل ديسيبلين. ديجا عاد يفوتوا في لا كونسيل ديسيبلين. لافوكا يفوتوا في لا كونسيل ديسيبلين. جينا من بعد رحنا اللي وين يفوتوا. عندنا ريحنا في الجاردان. قالوا لنا سيتي انيلي بور ميركريدي بروشان. قعدنا في الجاردان لي بافير لا ديستونس يا سيدي ولا هكذا. جا عندنا واحد السرطان يرجي جا عندنا تماك. قالنا روحوا تروحوا من هنايا. علاش نروحوا من هنايا؟ نلقى في بلادنا قاعدين لا ديستونس بلي بافات من هنايا.
كي سمعنا بلي خضاي تسمى روبورتي الميركريدي بروشان نضنا لحقنا لرومبا تاع لافيل تاع تيزي وزو هنايا تبعونا وصل ريجيون سيفيل ديريكت تبعونا حبس داونا انا وصاحبي ولد عمي هذايا هبطونا لا بروميير داروا دي بي بي تماك ومن بعد لا بروميير داونا للمدوحه بور سيرتيفيكا ميديكال ومن بعد السونترال دارونا الباسابور شغل دي تيروريست ها لا بروف شوف لوك مازال في يدينا هكذا من هنايا وما فهمناش واش العقليه هذه حبوا ما يقطعونا باش نخرجوا من الدار عينا هذا سي بون اوني ديزاكتيفيست الحراك داكور مي سافي با دير ما يسيبوش الهواء تاع بلادنا ما نخرجوش لبرا هكذا الخبز قال لك نقطعوا لكم باش تشروا بخبز نهار الجمعه ما تخرجوش حنا واش لو كومبا كونتيني حنا ما نحبسوش هذا الخير لبلادنا باسكو بلادنا هذه بلادنا ونحبوها والعصابه لازم تروح من بلادنا هذه وما نحبسوش والله كان يقتلونا كاع وكان يدونا كاع الحبس لو كومبا كونتيني سير باش ندوي